الله يسامحك يا ابني، شغل بالنا عليك، كثير خوفتنا. من الأول كنت متوقع رح يصير فيك هيك، ما درت بالك على حالك بالباخرة، انتكست. آخ، ما كنت تسمع كلامنا. عمو سليمان، الحمد لله على سلامتك. ما بعرف كيف بدي اتشكرك، عذبت حالك. شكرا كثير إلك. خلينا نطلع، كثير تعب، خليه يرتاح شوي. عذبت حالك كثير بهاليومين، شكرا إلك. مبين عليك التعب، روح على البيت وارتاح. اتصلوا فيي إذا احتجتوا شيء، بجي فورا. لا يكلك فكر. يسلموا. كثير تعبان ما هيك؟ ما قدرت نام طول الليل. بتعرف انك كثير فاجأتني؟ ما بتعرف قديش انبسطت لانك اهتميت فيه، حملت حالك ورحت لعنده وكنت حنون معه. شكرا لك. اخ نهال، اخ وضعه كان سيء وقت رحت لهنيك؟ ما كان كثير منيح. مبين عليك التعب، يلا روح ارتاح شوي. ماشي، يلا بشوفك. انت شخص كتير منيح عن جد، شكرا كتير لك لانك اعتنيت فيه. بشوفك بالبيت. Mm-hmm.